سلام، السلام عليكم كاملين، وحده بوحده وواحد بواحد. عرفتي كان شدت التليفون كنترعد، حيت راه عام ونص ما شديت التليفون، ما بقيتش عارفه حتى كيفاش كتصور story. مهم والله ما عارفه منين غنبدا. اللي في قلبي غادي نقولو، نتوما عارفيني انا ما كنزوقش في الهضره. بغيت نقول لكم شكرا من كل قلبي، شكرا من كل قلبي. ضروري الانسان مني كيغيب، وبالخصوص انا المدة ديال عام ونص و حتى واحد ما كيعرف عليا شي حاجه. مع بالي كنقول صافي، الناس غيكونوا نساوني، حيت vraiment المدة طويلة بزاف. ولكن لقيت ان الناس اللي بصح كتبغيني، اللي هما المتابعات ديالي اللي عرفوني من مده طويلة من البدايات ديالي، ما تخلاوش عليا، بكاو معايا وضحكوا معايا. كنقول لكم شكرا بزاف، حيت الكمية ديال الدعم اللي لقيت والكميه ديال الحب لا توصف. شكرا لكم من كل قلبي، حيت واخا نعيا نحاول نهضر ما غاديش نوفي لكم الحق ديالكم. الاهم انكم وقفتوا معايا وقفه اللي هي كبيرة، ما مستحيل نقدر نردها لكم. بقيتوا كيف ما عرفتكم ويمكن اكثر. شكرا لاي وحده عطات من وقتها وصيفطت message، les messages في هذه المدة كاملة او دعات معايا. فانا كل فخر وشرف بهاد الناس اللي كيتبعوني واللي انا كنبادلكم بنفس الشعور ونفس الحب، وكنحترمكم وانتم فقط اللي لقيتكم في جنبي نتوما. و الانسان في حياته عامة كيطيح في تخبطات. انا من بين الناس اللي كنت كنطيح ونوض، كنطيح ونوض، ولكن من 2023 طحت واحد الطيحه اللي هي خايبة، ولكن كنحمد الله ونشكرو عليها. انا يمكن غتشوفوا واحد ال version وحده اخرى عمركم شفتوها، ارجوه وحده اخرى. ماشي هادشي كنقول، ولكن غتكتشفوه. وليت كنشوف الحوايج positif، حيت ما يمكنش، حيت كاينين بصح شي حوايج كيديرهم الانسان بيديه، وانا من بين الناس اللي كنت كندير بزاف ديال الحوايج بيدي. حمدت الله وشكرته على الظروف اللي طحت فيها، لان تصنعت واحد الانسانة واحدة اخرى. ما بقيتش كنخاف، ما بقيتش نقدر نعاود نكرر. والظروف كتعلمنا الصبر، كتعلمنا بالخصوص انا من طبعي ما كنهضرش، وما عمري كنخرج نبقى نقول لكم شنو، حيت كون نهضر ما غنساليوش. فاي حاجة دازت بالنسبة لي من الوقت اللي غبرت فهي ماضي. ما بغا نتفكر حتى شي حاجة دايز. انا بنت اليوم، انا واحد الانسانة واحدة اخرى. تحملت شي حوايج اللي ما يقدر يتحملهم حتى شي واحد، وما كنرد اللومه حتى شي واحد. انا هنا كنرد اللومه لنفسي، حيت اي حاجة دارت في حياتي فهم اختياراتي انا، وانا كنتحمل مسؤوليتهم. كي قلت لكم لولا هاد الشيء ما غيبانوش ليا بزاف ديال الحوايج. بحال واحد الضربة كنتي ناعس وكتفيقك، نوض راه ما خاصكيش تعاملي هكا، خاصكي تولي وحده اخرى. وبالنسبة للمشكل اللي وقع مؤخرا، مهم بزاف ديال المغالطات كيدوزو. راه انا الاهم عندي، انا ما جاياش هنا باش غادي نقول له لا انت علاش كتكذبي ولا انت علاش كتكذب. اللي بغى يهضر خليه يهضر، اللي بغى يقول شي حاجة يتحمل المسؤولية ديالو. الاهم انا، وعمري ما غنوصل للمرحلة ديال انني نبرر، حيت كون بغيت نبرر كون بررت شحال هادي وجلست ندير ورقة وستيلو وهادي وهادي لا. بالنسبة للمشكل الاخر، كنسمع شي ارقام فلكيه صراحة. المهم الحمد لله انها تحطوا تنازلات من عند الناس اللي انا كنت كنتعامل معاهم من حقهم، حيت انا غبرت المدة ديال عام ونص والتليفون طافي، فالانسان من حقه يتاخذ الشق القانوني، من حقه. الناس تبعوا المسطره القانونية ديالهم. انا. غلطه من واحد الجهه، وكاينين شي حوايج وحدين اخرين اللي كانوا اللي تصلحوا. يعني كاين بعض الناس اللي هما غالطين وانا غلطه. الحمد لله كانوا متفاهمين بزاف، داروا لي تنازلات وما عمرهم كانوا ناويين ليا شي حاجة اللي هي خايبه. وبعض الناس كذلك اللي ما حطوش شكايات باقيين عندهم شي حاجة ديالي، وباقي عندهم عندي شي حاجة ديالهم، ما بقاو كيتسناو لاخر لحظه. صدقوا رجال، وحتى الناس اللي كان عندي معاهم المشكل صدقوا رجال. الحمد لله احنا ولاد اليوم كليت معاهم طرف الخبز وكلاو معايا طرف الخبز. كنقول لهم شكرا بزاف، شكرا بزاف ليكم. و صافي، الحاجة مني كتوقع خاص الانسان يشوف ليها على الحل وما يقلبش على حوايج اخرين، وتصلحت الامور والحمد لله. باقي واحد المدة قصيرة اللي خاص كلشي ياخذ داكشي ديالو. ان شاء الله انا رجعت باش نخدم كيف ما كنت. الحمد لله بزاف ديال الناس اللي كيتواصلوا معايا وبزاف ديال الناس اللي كنت معاهم غادي نكمل الخدمة معاهم، وبزاف ديال الناس اللي كيتواصلوا على قبل كيفاش باش انهم يتعاملوا معايا. دابا انا اللي كنتسناكم انكم تدعموني، ماشي انا اللي غندعمكم. شكرا لكم، شكرا على les messages. واحد الحاجة اللي هي مهمة بزاف، انا ما كنتسناش شي واحد يعاونني. شكرا لكم بزاف من غير المتابعات ديالي الوفيات اللي انا تصدمت وانا ما كايناش، وحاولوا يديروا المستحيل باش يوصلوا للاخت ديالي، والاخت ديالي اللي هي صغيره، اخت ديالي من طرف الام، حتى واحد ما كيعرفها وعمرها بانت معايا. الحمد لله لقيتها في هاد الشده. ف المتابعات حاولوا يتواصلوا ولقاو الرقم ديالها اللي كان عند صفحة ال fans هاجر. شكرا بزاف، واحد السيدة اللي ما كنتش كنعرفها، كنا فقط كنهضروا في هذا، لقيتها واقفة وقفه رجل اللي وصلتهم لاختي وداروا اللي في يديهم وباقيين لدابا باغيين يتعاونوا معايا. كنقول لكم شكرا، تقدروا تواصلوا معايا، انا فقط ما تثقوا حتى في شي واحد، واصلا انا جيت باش نخدم، ف ما يمكنش غادي نقول لكم عاونوني، حيت انا نتوما عارفين اني انا واحد الانسانة نفسي هنا، واحد الانسانة اللي كانت كتدمر وكانت كتخدم، والحمد لله ما عمري وقفت على شي واحد، وحاشا واش نوقف على شي واحد. فكاع الناس اللي داروا اللي في جهدهم كنقول لكم شكرا بزاف، اللي هما فقط الناس اللي كتابعني لا غير. وشكرا لعائلتي البومه، شكرا لخواتاتي، شكرا للرجال خواتاتي، خوالاتي، بنات خوالاتي، ولاد خوالاتي، كنقول لكم شكرا بزاف، شكرا شكرا من كل قلبي. شي حوايج ما كتظنهمش في شي حد هما اللي كتلقاهم، حيت انا الحمد لله المدة ديال عام ونص كنت مهدنه، كنحاول نقلب على حل حياتي، ما كنت منهاره، ما كنت في الطبيب، ما كنت حتى في شي حاجه. بالعكس انا الوالدين ديالي يمكن مرضوا بسبب ديك كنبقى دايرة غير هكا، كنقول لهم غدا غيحن الله، غدا غيحن الله، والحمد لله اي حاجة كتابت ربي بغاها، ربي بغاها وبغاها ليا. فيمكن كانوا حاسين بواحد المهم داكشي داز، mais الحمد لله بقيت شاده، حيت ما دخلتش في اكتئاب، بالعكس، حيت ما يمكنش واحد الانسانة تعالجت شحال هادي وانا اعترفت بها انها كنت دائما كنعاني من الاكتئاب، فربي عطاني واحد جوج عوينات كنشوف بيهم اللي هو اريان وروان وغالنهار ما يمكنش، حيت ولادي ما عمرهم ما اختارونيش، انا اللي اختاريت ولادي، انا اللي اختاريت نكون ام، فما يمكنش نضعف. والحمد لله انا بخير، وكي قلت لكم انا بنت اليوم ما باغا نعرف حتى شي حد من الماضي، ما كنعرف حتى شي حد. الله يسهل على كل واحد. وبقاو معايا واحد الناس اللي هما قلال، بقاو مكملين معايا لحد الان في الخفاء، النص كتعرفوه النص ما كتعرفوش. كنقول لهم شكرا من كل قلبي، شكرا انكم بقيتوا تايقين فيا وعارفين شنو ممكن يوقع. كنقول لهم شكرا. وبعض الناس ما عمري نويتها فيهم صراحه، كان بيني وبينهم خدمه، كيعيطوا كل نهار، كيسولوا، كيلقاو التليفون طافي، كيحاولوا يصيفطوا les messages. بنادم كيقلب عليك هنا، جاي حتى لتازا كيقلب عليك. كنقول لكم شكرا. والاهم من هذا الشيء، الناس اللي كتتابعني من فوق راسي، من فوق راسي. ما يمكنش الانسان، الحمد لله، يمكن ملي بقيت كنقرا les commentaires ديالكم و les messages كنقول الحمد لله، انا عمر شي موجه ما داتني، عمرني ما نصبت عليكم ولا بيعتكم الوهم. كنتو كتثقوا فيا، عارفين شنو عندي. كنقول لكم كنبغيكم بزاف، كنحماق عليكم. وكي قلت لكم، اي حاجة في الماضي، انا ما كنعرف حد وما باغا نعرف حد. حتى علاقاتي من هنا لقدام علاقة سطحيه. ناس ديال الخدمة غيبقاو ناس الخدمه. انا ما بغيتش نكون هكا مع الناس. هذا قراري، حيت بزاف بغيت نبقى بوحدي، حيت عام ونص دوزت بوحدي. واو واحد الراحه، واو واحد الراحه. واخا الانسان في كارثه، ولكن من الداخل ديالو مرتاح، حيت كي قلت لكم، بزاف ديال الحوايج الانسان هو اللي كيكون غلط فيهم، الاختيارات. الله يسامح الجميع. ما بغيت نعرف حتى شي واحد. انا هنا لهاد الناس اللي كتبغيني ولعائلتي، وشكرا على الدعم اللي ما عمرني غادي ننساه. الحمد لله، درس كنحمد الله ونشكرو عليه، كنحمد الله ونشكرو عليه. و كنعتذر اذا طولت عليكم، والله يسهل عليكم. الله يجعلكم تعلموا دروس بلا ما تخسروا حتى شي حاجه. وانا كنت باغا نكون قدوه، خذوني دابا عبره من الاخر. قبل شوية قلت لكم هاد ال version اللي غتشوفوها فيا ما بقى عندي مناش نخاف وما عندي علاش نخاف، و ما بقات كتهمني حتى شي حاجه. اللي بغى يدير شي حاجة يديرها، اللي بغى يقول شي حاجة يقولها. بصحه، كل واحد يتحمل المسؤولية ديال نفسه. شحال هادي كانوا بزاف ديال الحوايج كنقول لا ما يمكنش، لا ما نقدرش، ولكن دابا ممكن تشوفوني درت شي حاجة اللي كنت ضد من ضد شحال هادي. مثلا على بنتي روان، كنت دائما ضد انها تبان. علاش؟ خوفا من الناس. هذيك بنتي، بنتي انا، ما عندي علاش غادي نخليها تخاف او لا نخاف من شي حد. بالعكس، بنتي غتعيش حياتها normal، غتبان بوجهها حيت عندها ام انا وعندها خوها. فاي حاجة ممكن تضرني انا مستقبلا ما غنخليهاش.